هاي جماعة، اسمعوا شنو باش نستقبلوا منال. ترى هي خرج. ما لقيناش. يعني نحضر ندور وجهك على اليمين، على اليمين. ويني ويني؟ لا، العباد يستقبلوا بعضهم من الداخل راه. انت علاش متخبي يا غالي؟ وينو باب الانت؟ اهو الباب، اهو الباب. يا ربي صبرني. هذيك الباب يخرجوا منه، يدخلوا منه، احنا ما تخليني نعيط. هكا تستقبلوا بعضكم، هكا تستقبلوا بعضكم، هكا تستقبلوا بعضكم. يا مصدقش حياتي. هكا تستقبلوا بعضكم الفاليزات. اجي خنبوسك. شنو الاجواء؟ ماني الباب هذاك، فهم باب ثاني، قالت ما نعرفش اني هو الباب. هاكا باب، هذاك باب الدخول وهذا باب الخروج، خرجنا منه. ساعة نستنى فيك هنا، قلت ادخل ودخلنا، انت خرجت. اقعد واقفة استنينا. ما نقعدش واقفه، قلت ما عنديش connexion، ما عنديش فلوس. هاي جماعة، الفاين papier ديما في يدي. والله والله المرض في بالي باش يتنحى. الدواء اللي شريته كمل على مرمتي، كان ما خديتوش خير. والله في بالي امبارح باش نعاود نفتح لكم live يا اخي. déjà انا عندي ضيق التنفس، يعني خشمي رجع لي على صدري، وصدري حسيت بدي نحس نتنفس بالسيف. شنو اللي قلت عليه ناخذه ميمه؟ نسيت اسمه. حرابش؟ لا لا، فاش نتاخ. فما حرابش شرفتهم في السعودية ضربة ضربة، جبتهم معايا من 60 حطيتهم. انتوما وينكم؟ شفتوا حتى انا مريضة نجي نسأل عليكم. I love you guys، احبكم وبس. والله جيت نجيب في منيل، حتى انا مريضة شفت نجيبكم ولا ما جابني حد، ديما نوصل وحدي. عرفتوا ما كصحاب اللي تعاركوا على البلاصة القدامية وميمة. تذكر نهار اللي تحركنا على البلاصه، شكون يقدم قدامي، كليت بعضها. وميمة هي جاية من سفر عايشة اختي، توا عندها 3 ايام، بعد 3 ايام صي تركح البونية. لا عاد وه. يا ودي وقفني الحاكم هابطو. انا ما تفهمش. تو normal، توا normal هذوما. توا ليش عندي صحاب هكا؟ بلا مش قاعد يعب صحابي ياخذهم يهبطوا. لا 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 لا. هيا امي بعطيها 3 ايام عاد. ثلاثة كهو. 3 ايام. هاي رجعت بتجودين، هاي رجعت باش نهبط نكسر لها وجهي. نسال كل وحده منكم، نسالها مغرفه، ما تعرفش على روحها. مغرفة؟ مغرفه. غرفة شنو؟ تحبش سكينة خير. على عملته لي اليوم. والله. بالله تو متخبيه في تركينه قد الطرف، مش نعرفها. تركينا. لا، سامحني، فما حاجه. فما اداب حوار، خلينا نحكي، انا نحكي. ما عندك اداب انت، حتى في يكون فما اداب. خلينا نحكي، فما اداب حوار. فما بيبين في المطار، باب واحد. هي اصلا بيبيني. فما بيبين. انا بيبيني. قلت لك قداش من باب، خليني باب نخرج منه، حسيتني في مطار اخر ما تعرفوش. طلع صبعك اللي يا ولدي جيعان، نحب نمشي نفطر، قوموا. انا شربت قهوه. هيا عايشكم ماما. اما الضرب الصفر الثاني، انا بقدرة ربي مادام نتبع فيك انت باش نضرب بكلي. انت ضربت شرط، ما ضربتش اللي تبعني. ماما انا راني مريضه ماما. يا كهو اهبط عاد، انت اهبط. انا نهبط. اي. على كلامي كرامتي هبطوا فيا. يا ربي جيت كاري ولا تملكه. هاي باي، يا انا مشينا. مازالت القهوه. هبتي. مازالت القهوه. مش على ساقي هبط عليا. شفتي صاحبتي وين نجيبك تفطري؟ على ذفة في البحيرة، ذفة في البحيرة. أنا في ال lac يا الوليد. قولي شبيك لبيك، رحمة بين يديك، شنو الشهية اليوم؟ عندك في يدك نهار واحد أميمة، 3 أيام في البلاصة الأولى. تبعي في روحك. هاكا 3 ايام بعدين تسكر ارشا، انت 3 ايام. أوه، أميمة راكم صباح انتم تتعاركوا هكا، يقول لك استقبلوا صاحبتها منين. نورتي نورتي يا بعد، انت ما عادش ترجع لتونس مسكينة راه. انت لازمك تبصر بصراحه، لازمك تقعد في السعوديه، ما عادش تجي. ترحم.